قرب. اش قولك كان تيزي مشتيح وتمشي ترتاح مش خير لك؟ لا هذيك مستويها جرد بونيشه، تحب تولي رقاصه؟ هيا شويقت لما عرفتش تخرج من فمك، البونيشه عبده خير مني ومنك، خبزتها بعرق جبينها. سامحني للا نسيت اللي امك كانت تخدم في الديار. والله لا تحشمها زيد، امي يلا تشرفك وتعرفك، فهمت؟ ربيت 5 صغار وعمرها ما استعملت معون à part الخيشه والمصلحة. عزيزتي زوزو وسع بالك، ما تضيعش وقتك مع وحده هامله، اش يهمك فيها؟ شنو لالا يا مسخه هامله؟ سيبني كان ما شدتش الزفري نتاعك الله اعلم بيك الليلة وينك. سيبها. علي شدوها؟ علي مشى زيزي. جيني هنا. عديت لك برشا واسترجلت معاك بالكدا على خاطر عمك اسحاق، المرة هذه كثرت على ما وصووك. امشي لم حوايجك وتجبد، ما عادش نحب نراب فوق غيرتك. سي ابراهيم سكر فمك انت. امشي بدل حوايجك، نهار راح. أكثر على زوزو، أكثر أكثر أكثر. والآن باش نقدموكم نجمة الرقص الشرقي الأولى، راقصتنا الدلولة للات الكافيشانتا جنات. وعلى السعد يا رفوبة ما حبتش تتسكر. يا كيفاش بسعد هالروبة. يظهر لي سلطانتنا اليوم ما عيناش تطلع تتدلل شوية. لطف عليك عزيزتي، ان شاء الله كل ما يعطي باللطف. لبيس لبيس. اسمع، ارتاحوا برا الليلة، انا اشتحي نقعد، لازم عليك. ماكش خايف قاعد؟ شكون باش نخاف؟ تعرفش هذه الطاولة نتاع شكون؟ معناها انت تحب تقول هم خير مني. تهنى يا لالا، البلاصة هذه متاعي وعلي وعمارة وفا وقتهم. شنو هو سيدي هذا اللي رافيه؟ اللي ترافيه؟ براوة. اقلب منظرك من هنا، ما عادش نحب نراك جملة. Finito، bye bye، basta، روح. أمنتي بالحق طلعت ولد طليانة. تضربني؟ أي مديتك عليا يا هبلة كلبة. وين؟ وسخة. مد ايدك على الكابو. انا الطريق تضربني؟ هذا كفويا معاك؟ عديت صغري وانا معاك؟ خاطرني تشيمة، خاطرني انا نحبك ابراهيم، هكا تعمل فيا على خاطر واحدة آمنة تعمل معايا هكا؟ انا نحبك ابراهيم. برو ما عادش نحب نشوفها لهنا. مازال توب يا سلمى. خذ يا وز الشعب انت. تعرف يا روحي، نعرف شكون عنده برشا برشا فلوس. شكون؟ كان تجيبوا للعبة شرشارة. جيبوا فاش تستنى. أمانتي الصنوعة متاعك توحشك وقال لك فما شكون جي وجاب لك صندوق. ايه شبيك يا اخي من الصباح كلمة ليه باش تعملهم عليا؟ كان جا فالح راهو من البارح. اسمعني يا شواق، رميان المعنى متاعك تخليه عندك وما تلازنيش على حاجة نندم عليها من بعد. اش باش تعمل؟ شنو تنجم تعمل انت؟ قبيحتك ولسانك عليا اللي طول فيه وينو البارح مع شورب؟ شنو ذنبي انا كنت تلحق؟ وقفت عليا. تضربني انت، تضربني اشواق. ايه اخرج عليا، اخرج عليا. هذه اخرتها هنا، اخرتها انا. هشواق تاخو كف مش لومو. هذا شنقص؟ هذيك شنو؟ اهلا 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 اهلا. كنت بعد شلومو؟ شنو شلومو؟ امشي امشي. رئيس المركز حاجته بيك، اكبس روحك. حرك واسكت، امشي معانا واسكت. حرك. شنو مركز؟ عيش خويا باش نحي يدك. حرك واسكت. علاش هكا؟ اسكت اسكت، كلمة علاش؟ شنو حاجته بيا؟ ادخل. خلينا وحدنا. سكر الباب. اقعد يا شواق. ما فهمتش اش تحبوا عندي يا اخي؟ انا ما عملت حتى شيء راه. والله يا سيدي خاتيني، والله ما عملت حتى شيء. انت تعرف اموري تعبه، حتى الكافي شانت انا ما عادش نخدم فيها، هذاك علاش انا تلزيت والله. اشواق انا ما عيطلكش باش نحاسبك على اللي تعمل فيه، بالعكس انا نحب نخدم معاك. واه فانتي هذاك اش مزال؟ فدك معاك انا في مركز راك. تحب نسيبك تروح ولا ريتني لريتك؟ معمولك الرب يا سيدي عايشك. اسمعني مليح شواق. شلومو شو البقعة اللي جابني لها هذي؟ وينو هذا؟ مرحبا. بسم الله فجعتني يا اخي. اخي ما لقيت وين نتقابلوا، كان في خربه. وني يضمن بعيد على يمين. عليه لا فما لا بير ولا دار نقعدوا نحكيو فيه على راحتنا. عليه باش نوليو صحاب؟ نسيت روحك شكون؟ هاتش فما جديد. صانعوا اللي في البركة ديما يجي يقول له فما شكون خلي له صندوق وفيه ذهب انواع واشكال عمرها ما رات عيني، وهو بيدو هكا هكا يراجع عليه. ما عندكش اسمه السيد هذا؟ الحقيقة ما يقولوش على اسمه. باهي، حاول تجيب لي قطعة من قطايع الذهب وزيد لمد لي أكثر معلومات على السيد اللي يجيب له فيها. والله ايش باش نقول لك، كان على المعلومات على عيني وراسي، اللي نسمعه نجي نقوله لك. ما ذهب بالحق وخاي نخاف، كان يفيق بيا يقتلني ولا لطف لطف يحطني في الحبس. بسم الله عليك، هبطت عليك الخوف. نسيت روحك شكون؟ وشنو تنجم تعمل يا أشواقة؟ جيب لي اللي قلت لك عليه وتنفذ كلامي بالحرف الواحد. avanti. صباح على خير. شبيك شعلت فيا؟ واه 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 صالحه. انا جيتك ماشي في مخي بتشوف لي دويره بعيدة على يمين وحدي نقعد فيها ونرتاح. ادخل كمل خدمتك. شنو سايب علينا بالكلام مع الناس وما يسواش. هيا شبيه هذا منطقة عادم كالعادة. ما تخش عليه منرفز كشور عامل مكس على الحوينت الكل في الربط. اي راسو كبر شور. شفت ما لقاش ولد امه اللي كسر له شوكته. تعرف كيفاش انا تو نخرج العشية نمشي نلوجك على دار حتى الشيطان ما يعرفهاش، فهمتني؟ القضية هذه ما تقضيها لي كان صالحه. اسمعني قل لي اليهودي شنو مازال يلعب في الخمار في داره؟ انت شوف لي دويره باهيه على كيفك وانا نهزك تتفرج في كل شيء. بالحق؟ اي نعرفك تموت على مدان وجهك. يا خو بخاطرك. هيا bye bye هيا. عندي ليك surprise، نجيب لك طفله باش تنشيك في هذه الجنات نتاعك. شكون يا ذيل باش تنسيني في جنات؟ اشبر هو جيتك. انت الليلة تستاهل نفرحوا بيك بالباهي. يعطيك الصحة يا شلومو يا صاحبي. اهلا شوشو، نجم ندخل؟ ليه علاش؟ ما لقيت لك دار. اسكت، جاب ربي قلت لك بيناتنا، شبيك لا يسمعك. لقيت لك دار في بلاصة الجل الارقد ما يطلعهاش. عايشك صالحه. ريت السهر البارح في الربط في الليل كالعادة عركة شورب. يا ريت. مسكين محر كله الدار. هاي من فعله ومن قلبه الخايب. ربي ربي ماذا يحق حد. واه شو قلت لك ربي. اسمع ادخل كمل احكي لي، ادخل احكي لي السهر. خش بك لتوا وقبيله راهو نتسنى فيك. استنيت منك باش تجيب لي معلومات. شنو هي لاله اشواق؟ مازلت مطولة؟ لا عمرك جبت حاجة تصلح. شنو يا اخي انت جايبني هوني بسمعني الكلام؟ بالك تحب نقول لك كلام حلو؟ بيناتنا خدمة نكملوها في نظيف والسلام، ولا تحب نحشيك في الحبس؟ لطف عليا هون عليك. السلعة اللي تجي لشلومو جيب له فيها واحد من رجال الشيخ. رجال الشيخ؟ قصدك بشير؟ هاك فهمت تو. تبعني مليح، تسقسي لي من عنده اذا كان الشيخ صالح وشلومو يخدموا مع بعضهم ولا لا. تهنى عليه avanti. مازلت ما كملتش. حبك تعرف زاد اذا كان بشير عنده يد في حرقان دار شورب. شورب؟ خدينا هذا ورايا شورب. تفضل. يزيد فضلك. مرحبا مرحبا. عايشك. اهلا بيك. غادي يدخل باليمين. عايشك. اقعد اقعد. مرحبا اهلا بالزين. قل لي البلاصة ما هي sécure وما يهد علينا حد. اوه اخي باش نغر بيك وبروحي انا اشواق. يا عيني عليك يا شوشو. اخطانا من شوشو. مالا شيشي. شيشي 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 شيشي. وينو جوك وينو قعدتك وينو هيا عاد عليك. كتير عندك. يا والله يا شيشي يا شيشي. ليلة وفراقها صباح. نتاع الخارج هذه. هاي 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 شبيه من الضخامة يا سيدي. يلا عليك شيء. هذا تو نسميوه ماء وملح. يا شيشي يا شيشي في صحتك. في وينك يا هم؟ العباد من بكري يستناو فيك راه. شبيك تبرق لي في عينيك؟ اسمعني، انت هنا تخدم عندي وفمك ساكت. كبيتو شبيك تصيح عليا؟ ما هو لاباس تخسر وتفش غلك فيا. انا مانيش جنات نتاعك، انا افانتي. اي مالا افانتي للوج واكبس روحك طير ترى افانتينا. نحس في روحي مخنوق مقهور ومفلقة الدجاج لك داير بيها. بربي يا بشرة ما عادش تقول هكا، لطف عليك. قل لي من الله عليك. شورب. اوه على شورب وصلك لك انت زاده؟ نكرهو ماذا بيا نمحي نفسخو من ربط الكل. تحب تشويله قلبه؟ قلبه تي كان نلقى ناكلو بسنايا. تسمع كلامي؟ عليك بجنات. جنات كيفاش؟ تفكهالو تنحيهالو من بين عينيه، تو تشوف شورب هذاك اش باش يصير فيه. جنات يهودية وخولة شو قالتها؟ اصدم اصدم يا بشرة. صح جنات هذيك عشيرته، شورب يموت عليها. ايش بيه؟ نجربوا. مقواك في الكمبيس يا شيشي. كيفك يا بشرة؟ ادخل ادخل. وين؟ هايكا في البيت. ما تخافش ما تخافش، قلت لك ما تخافش، مانيش باش نضرك، ما ناكلش راني. تخافش. كلم فيك. نقص من الحس نقص من الحس. شبابة ها؟ شكون طلعت؟ هاك ما تشبهش لك الوشقة اخوك شورلك. ها؟ شبيك تحب تقول؟ تحب تقول حاجة؟ نعرف صوت هذا نعرفه. ما تستاهلش الضرب الساعة. زيدها تستاهل، هو اخوها ضربني شوية. تستاهل حاجة أخرى. حاجة أخرى. اخرج. عرفتك ولا شنو؟ اسمعني، ما يلزمكش تفارقها لا صباح لا ليل. من الناحية هذه تهنى، حتى كان باش نمشي للكباريه باش نجيب زكية تشد بلاصتي. زكية شكون؟ زكية صاحبتي الحجامة، عشيرة عمري سنين الله نعرفها، صبورة كحلة يا ولد يوم ما تخافش. الطفلة عقلتني. ظلي الامور كلها باش تتبدل، اختني من حكاية زكية هذه نتاعك. ايش تقصد يا اخي؟ ليه عاد؟ ما تخليش تخمم في اللي باش. ايه هكاك يلبسها الشيخ ويكمل بقية عمره في قلبه. ايه بخاطرك. حليمة هذه اللي شفتها؟ اي هذيك هي، يعني البستخالة في فمك هذيك هي. خلي عني. شنو لك انت؟ هبطي يا مرا، شنو لك انت؟ شنو لك انت؟ وين سعاد؟ انا سعاد، وين انا سعاد؟ مليح نخدم الساعة، نخدم الساعة يا اخي، انا عرفتوني. انا جيت سمرة كبيرة راني وريتك وجهي الاخر. سيب، شكونك انت؟ سيب سيب، شنو؟ اين همل؟ اين همل؟ وين السعاد؟ وين السعاد؟ يا بنت سيف، كان عندك مشكلة مع علي فضل. انا ما مشكلة. انت ويني؟ انا مش مستجرم عليك. عند شكون؟ شكون يا شيخ؟ يا لعنة الله عليك وعليك. انا بس، انا هملت. سايبة فاتي. سايبة فاتي. سايبة سايبة سايبة. عليه هكا اختي دز في الباب ما لاباس. شوية شو جايبك لهوني يا كازي؟ اسكت، نقص حسك، اسكت لا يسمعك حد. مش نسكت، مش تباسيني راك شو الرقوم ويلوجوا عليك بالفتاش من بلاصة لبلاصه. بربي برحمة ميمتك تمشي لشلومو وتقول له عيشوتي، ادخل فيسع، تخبى تخبى. شكون؟ منظر خليه يدخل، عايش اختي خليه يدخل. كنا مازال باش ندخل راجل للحانوتي. تي يدخل انت جابك ربي شفما. شويق شلومو يفركس عليك وقال لك تتكلم هذيك يا اختي تعرف كل شيء. حاضر روحك غدوه باش يهزك معاه لمارسيل. فرنسا وينكم الحنانه واش خص وقتاش؟ غدوه على الصباح. اسمع، قل له باسبوري في الدار عنده في الكناويت الكحله في بيت النوم. هيا طب غطي روحك وحط الخانة وتبعني، نحب حتى حد يعرفك. صح عليك يا وخيتي باش تمشي لفرنسا. صح عليا باش نهج من الربط ونرتاح من وجه شورب هذاك. ربي كل واحد يعطي على قد قلبه. زكية وخيتي صفي قلبك باش تمشي لفرنسا. هيا انت، هيا انا نغطي في روحي. you.